ورحموني. اي والله. عمو ابو زهره اليوم جايب لك ابيات، بس كون ترضى علي. لا انا راضي عليك، بس لا اسوي لي طلايب. اي ما اسوي لك طلايب، انا جيتك اليوم بعد اريد اقرا لك ابيات كون ترضى علي. ان شاء الله راضي عليك. فدوى اروح لك. رحموني رحموني رحموني، صوركم صوتكم لي هسه بعيوني، تانوني تانوني، صحت يا مبقف الجنازة تانوني، يا جيران القلب جاهج هي، تعالوا فراقكم هلعم علي هلعم علي، يا جيران القلب جاهج هي، تعالوا فراقكم هلعم علي هلعم علي، بديت معارض ويا النوم موش بخير حالي، بلوى يا عمي ما قايم صباح الخير صير شقد حوالي. الله اكبر. اي بديت معارج ويا النوم موش بخير حالي، ان شاء الله بخير، ما قايل صباح الخير صير شقد حوالي، تانوني تانوني، صحت يا مبقف الجنازة تانوني. بلوى صدق ما قايلين صباح الخير، كلها وجوهها متربة. اي والله، ومغضبه ومطلبه ويا ستار يا رب من العتب. صباح الخير، كلمة طيبة، وجهي يضحك، شايله وشه ملطم ومسخن عليمه. الطرقه يا عمي شو تسوي؟ بلوى بلوى بلوى. يلا مشنا، يلا نمشي ما نتعب. يا الله.